أنهى النجمة 10 سنوات من الانتظار فتوج نفسه بطل للدوري اللبناني لكرة القدم بسيناريو أشبه بالخيال بعد ما قدر يتفوق على غريمه التقليد الأنصار بالمباراة الأخيرة والحاسمة بنتيجة 2-1. الرأسية هون والكرة خطيرة جدا والرأسية المستحيل منه نجماوي والمعجزات لا تزال موجودة بعالم كرة القدم، فالواقع كان بيقول انه هناك صعوبة لحصول النجمة على لقب بطل لبنان بعد 10 سنوات قاتل فيها كتير من دون ما يحقق هالإنجاز. لكن رجال النجمة هالمرة حصدوا ثمار اجتهادهم الكبير بعد ما آمنوا بنفسهم وببعضهم ولعبوا لجمهورهم الغائب عن المدرجات ولشعبهم المنتشر بكافة الأراضي اللبنانية وصولا إلى بلاد المهجر. من قلب الدفاع إلى قلب الهجوم والعكس، وضع نجوم النجم مجهود جبار على أرض الملعب أمام خصم كان يتفوق عليهم بكل مواجهة جمعتهم بهالموسم، فلعبوا للشعار وكأن المباراة الأخيرة بمسيرة كل واحد منهم مع الفريق البطل لتكون النتيجة هدف بالدقائق القاتلة حرم الأنصار من لقبه ال15 ومنح النجم وصافة اللائحة الذهبية بالتساوي مع العهد ب9 ألقاب. بطبيعة الحال سيناريو استثنائي عرفته نهاية موسم حمل كتير عثرات وعقبات وفترات صعود وهبوط للفريق المتوج، لكنه تخطاها كلها لترجع نجمة لبنان تلمع على عرش كرة القدم اللبنانية. باستكمال اللعب وصافر نهاية المباراة، النجم بطل لبناني بعد غياب 10 سنوات عم بيكون بطل الدوري اللبناني. الكل قالوا مستحيل لكن